صراحة لذيذ. اهلا وسهلا الناس الزوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير، هانيين مهنيين. هاد النهار نهار الجرا عاوتاني، هاد النهار بحال البارح بحال البارح، غير الجراوات وتماره في هاد البلاد، يا ربي السلامة. alors المهم اليوم عندي هاد النهار غير ديال الترويض صراحة، عندي واحد الحصة ديال الترويض وعندي gynéco هاد النهار، donc غادي نمشي للترويض هو الاول، ومن بعد عندي contrôle هاد النهار ديال ال gynéco، نشوفوا شنو كاين. اما الترويض حريرته حريره في هاد البلاد، بنادم ما كيعرفش بزاف د الحوايج، surtout اللغة كتكون ما غالباش علينا. وفي هاد العملية انا اللي درتها ديال الوالدة، ما عرفتش واش قلتها لكم ولا لا، كانوا داروا لي دخلوني في واحد le robot، وهذاك le robot هو اللي دار لي العملية، تكنيك جديدة. ولكن اختي واش نقول لك، راه خرج لي على رجلي داك التزيار، داك الوقت كامل اللي انايا فيه في l'opération، زير لي على الفخذ ديالي، على العظم ديالي، دابا infecté. كنوقف وكنطيح. وفاش مشيت عند الطبيب ديال العظم ديالي، المهم قال لي خاصك حصص ديال الترويض حيت راه عندك العظم infecté. المهم صراحة هاد الترويض اللي درتو اليوم اول مرة كنديرو في حياتي، وهو ترويض اللي كيمشي attaquer العظم وكيرمو. المهم عندي 7 ديال الحصص، اليوم 3 وغادي نكمل حتى الثلاث الجاي، سيمانه يعني نهار مورا نهار ديال هاد الترويض، باش كيعطي l'effet ديالو، باش كيمشي داك l'inflammation، ولا كيفاش نقول l'inflammation ديال العظم. المهم البنات خليوها على الله وصافي، لا حول ولا قوة الا بالله. كتخرجي من وحده كطيحي في وحده في هاد البلاد، والله ما عرفتش واش الجو واش. المهم انا كنحس براسي بعدا هنايا ماشي ما كسبتش صحتي، بالعكس من النهار اللي جيت لهنايا وانايا مريضه، وانايا مرضى مورا مرضى، والله يجعل هذا حد الباس وصافي. المهم غادي نمشي نشرب ليا شي قهيوه ولا، حيت الطبيب ديالي دابا راه قريب 2، والطبيب عندي حتى 4، وما غاديش نرجع حتى للدار bien sûr، بزاف عليا ديال الطريق. غنمشي نجلس في شي كافي نشرب قهيوه ولا شي حاجة على ما يجي الوقت ديال الطبيب ونمشي. وبقاو معايا. جيت تيغاليري حيت ما كانش هنايا البرد اختي. شوفوا شنو راهم موجدين لراس العام. المهم عيدهم هذا c'est normal. شوف اختي، المهم جيت هنايا حيت هنايا كان le café، كان هذا غادي نجلس انا طبعا ما كانش البرد، والطبيب ديالي غير من هنايا غير في هاد الجوال هادو. تخفيضات جد مهمة في زعتونا البنات، اللي بغات تشري machine à laver ولا بغات تشري نشافه د الكسوة ولا عصارة د القهوة ولا، راهم دايرين تخفيضات زوينين. كاين شي ماركات اللي منقصين بزاف، وكان شي ماركات اللي غير شي حاجة بسيطة، بحال هاد l'appareil ديال ليزر 279 دابا كانت كدير قولوا لي 50% دايرين فيها. السوايع، الثلاجات. المهم هذه la marque LG زوينة، حتى انا عندي LG الصراحة الله يعمرها دار. هاد l'aspirateur عاوتاني كاين هذيك، المهم les machines à laver، هادو العجانات، الطحانات ديال المهم ديك الطحانه ديال الكفتة وديال هادي. دايرين التليفون عاوتاني اللي بغى التليفون محتاج به. كاين هاد l'appareil ديال دايزون راه كدير 400، بعض المرات كتوصل حتى ل 500 على حسب. دابا دايرنا غير 200 وكيف شفتوا 79 يمكن. ال air fryer اللي في شهوتها ال air fryer ديك الكبيرة تمشي تاخذها اختي. المهم دايرين اثمنه زوينة les caméras. المهم هذا c'est un flyer اللي راهم دايرينه على برا، كيقولوا لك الاثمنه دابا كيفاش دايرة. وهذا ال Galaxy، هذا التليفون بزاف الناس اللي عزيز عليهم السامسونج. صراحة كاين تخفيضات جد مهمه، بزاف الناس دابا كيستناو هاد الجمعة السوداء باش يتقداو فيها، ولكن ما عرفوش باللي كتكون كاع السيمانة دايرين تخفيضات. كنخليو حنايا حتى ديك الجمعة كنبقاو كنطيروا، راه كيكونوا التخفيضات السيمانة كاملة البنات، بحال اليوم بحال غدا. غدا ان شاء الله غادي يكون الخميس. غدا الا بغيتو شي حاجة ولا احتاجيتو شي حاجة ولا باغيين تشريو شي حاجة، سيروا ضربوا دويره، شوفوا الاثمنه واش مناسبة ولا ماشي مناسبة. صراحة دايرين تخفيضات فين ما مشيتي كانت تخفيضات. المهم الناس زوينين. نهار الجمعة وجدوا اختي، وجدوا سيكانكم، وجدوا اختي زطاماتكم، راه غادي يكون هنا تخفيض في دورتموند. البنات اللي باغيين يتقدى شي حاجة ولا شهوتك في شي حاجة، شي صباط، شي manteau، المهم غادي يكون Black Friday. اغلبية كيديروا 20%. دابا راني هنايا يعني في المدينة، اغلبية دايرين غادي يكون 20%. Calzedonia يقدر يوصل التخفيض حتى ل 50%. كيف شفتوا زاتون عاوتاني حتى هما دايرين غادي يديروا تخفيضات مهمة. الناس اللي باغية تبدل la machine à laver ولا l'aspirateur ولا، المهم كونوا على القرص. هانتوما كيف كتشوفوا الاغلبية دايرين 20%. ها هو سان اوليفر حتى هما دايرين 20%. La plupart هانتوما لهيه عاوتاني 20%. وما غاديش يكون هاد التخفيض غير نهار الجمعة، غادي يكون كاع هاد السيمانة كاملة تقريبا من 17 حتى 27 11، من 17 حتى 27 11. اللي بغات تشري شي حاجة راه غادي يكونوا تخفيضات زعما زوينين. المهم 20% ماشي شي حاجة اللي كبيرة، ولكن الا كنتي باغية شي حاجة اللي تكون غالية راه غادي تنقص عليك شي شوية. المهم الاغلبية دايرين moins 20%، moins 20%. Hugo Boss، Vormladen، هاد la marque هادي كيجيبوا بزاف الكسوة ديال الرجال، كيكونوا بعض المرات غاليين، حتى هما راهم دايرين 20%. ما عرفتش واش نهار الجمعة يزيدوا ينقصوا، حيت نهار الجمعة اللي غادي يكون Black Friday. هاد le shampoing Furterer هو la marque، هي ماركة فرنساويه، شركة فرنساويه. الناس اللي كيكونوا دايرين الكيراتين ولا صبغوا شعرهم وتحرق لهم، هذه كاينه واحد la cure اللي كاين le shampoing ديالها، وكان يمكن حتى l'après-shampoing، كان واحد le sérum زوينة البنات. بالنسبة للبنات اللي شعرهم دار les mèches ولا وتحرق لها الشعر ولا، المهم البنات هاد la marque هادي راها كتباع في la pharmacie، زوين بزاف بزاف هذا شامبوان. وكاين حتى ال démêleur ديالو الا بغيتو تاخذوه راه كيكون في la pharmacie. ولا بغيتو يعطيكم اكثر فعالية هاد le shampoing البنات، خصكم تستعملوه من 4 حتى 6 ديال الاسابيع باش عاد تحسوا بالشعر ديالكم ولا الطبيعة ديالو. صراحة هاد le shampoing انايا كنت استعملته واحد الوقيته، حيت كيدخل المغرب مرة مره. ملي كنت في المغرب كان شعري واحد المرة درت les mèches وتحرق لي total، تحرق تشوط. هذا هو اللي رمم لي الشعر ديالي. خلاص كاين les masques وهذه، ولكن هاد le shampoing البنات الا لقيتو خود زوين زوين، انا مجرباته عن تجربه يعني. وهي غداتي انايا درت البيض، درت الفلفله، بصيله، طوماطيش، غادي ندخلها في ال air fryer البنات. انت جيت ندخلو درت فيه شوية ديال الدجاج هكا صدر الدجاج وشوية ديال الفرماج ديال ال brie. هو هذا البنات انا كناخذو من Kaufland، صراحة لذيذ ما فيش ديك النسمه مجهده البنات. وليت كنعتمدها بزاف، كنرمي عليها اي حاجة البيض حيت فيه غني بالبروتين. المهم راكم عارفيني كان نبدا الريجيم وكنحبس، كنبدا وكنحبس. المهم واخا هكا ولا والو. درت فيها شوية ديال الفلفله كتشوفوا، صدر ديال الدجاج، مطيشه، وشوية ال brie fromage وصافي. ديال الشعر البنات خطير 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 جدا جدا. Electric Rose هاد les Duft، bon هاد البارفان ديال الشعر البنات واعر واعر. هاد le rouge عجبني بزاف، وعجبني هاد le noir حتى هو Seductive Night، ولكن المشكل خوا غير هذا ديال ال testeur. هذا تا هو vanille، ولكن vanille light خفيفة بزاف، ما ما عجبنيش بزاف. ونهام هادو كاع زوينين صراحة، وهذا هو سيدهم، هذا انا كيحمقني. هذا نهام حتى هو لا يعلى عليه، هذا قديم ولكن زوين، هذا top top top، هذا حتى هذا واعر، هذا مؤخرا حتى هو جابوه، حتى هو ريحته زوينة. المهم هاد la gamme ديال نهام الصراحة top، ولكن هذا وهذا وهذا البنات، الناس اللي عندها الشعر ديالها كيكون دايما ما فيش ال volume، كيكون هابط، هاد جاي بحال الغبرة كديرها في الشعر ديالك كيعطيك شوية ال volume. شنو واش هذا؟ الناس اللي عندهم رائحة الفم مجهده او عندهم اللحم ديال السنان ديالهم sensible حساس وكيحمر لهم ويخرج لهم الدم، او لا باغيين يبيضوا داك التبيض الخفيف، يحيدوا داك اللي كيشربوا بزاف القهوة، عليكم بهذا CB12 واعر. المهم الناس زوينين، لقيتوني دابا في ال dentiste السيمانة اللي كيجي فيها الطبه واحدة مورا واحد. المهم هنايا جيت عندي واحد الدرسه كنت عمرتها هذه شحال وهاد مؤخرا. المهم هاد السيمانة ما نقول لكمش المرضى ديال الدنيا والدين جاني، كلشي كيحرقني كلشي كيوجعني. هاد الدرسه ما كانش كاع كتحرقني، دابا ولات كتحرقني وكتعطيني الحرق لهنايا للجنب ديالي، خفت لا يمشي يتنفخ لي حنكي. وكنا جايين انا وادهم، تعرض لي ادهم خرج من المدرسة، ايوا قال له ماما نمشيو انا وياك، ايوا هذيك هي مشى فطر وقلت له يلا معايا لل dentiste دابا نستنى هنايا مزية وربي ورضات الوالدين. لقيت ال dentiste مازال كاين، واليوم الاربع، وتانا تعجبت قلت كيفاش مازال خدامين. لقيت ال cabinet عامرة الصراحة، ما عرفتش واش كيخدموا حتى الاربع. وهاد ال dentiste الله يعمرها دار، غير انايا ما عرفتش هاد الدرسه يمكن خصها العرق يقتلوا لها ولا مانيش عارفه. المهم غادي نشوفوا هذا النهار شنو غادي يدير معايا. وهذا الشيء اللي كاين. اللي بغيت نقول لكم ان Deichmann دايرة la promo 50% من دابا، كان des bottes ب 10 اورو، كان des bottes ب 6 اورو. المهم تفتنت ما قدرتش نصور لكم، ولكن سيروا ضربوا دوره في Deichmann راه كاين ما يدار. ونيويوركا اللي في تيغاليري البنات راه تحلت جديد، فيها الحوايج الهبال، فيها حويجات ومستفين وحويجات زوينين، يعني عاد la collection جديدة عاد جابوها، ولكن داكشي مسدف داكشي متيول، يبان لك وشنو تشري وشنو ما تشريش. جابوا des manteaux واعرين. المهم كاين des vestes فنين ديال الصوف، كاين des manteaux، كاين des chemises هكا طوالين سخان. بالنسبة للولاد الكسوة ديال الدراري حتى هي كاين حويجات، زعما كاين ما يدار كيف قلت لكم، وداكشي كيبان لكم. وحيت عاد يلاه حلوا داك المحل، كان هادي شحال كيديروا فيه شي اصلاح ولا ما عرفت، فاش حلوة تبارك الله كلشي كيبان منظم، كلشي زوين، كلشي يعني تقدري تلقاي des articles. عكس هنايا ملي كتكوني في المدينة نيويورك، هنايا نيويورك هنايا الروينه وصافي. هذيك عاد حطوا البارح كلشي مسدف كلشي. المهم سيروا ضربوه. حتى اليوم انا كنت محيت الطبيب ديالي من تما حدا تيغاليري، وكندخل على تيغاليري ضروري. هاد الايام راني غادي نبقى ماشية جاية لتيغاليري هاد السيمانة كاملة. المهم كيف قلت لكم Primark الروينه، ما المهم دخلت ضربت دوره صراحة مخربقه، بلعوا واحد deux étages الفوق ولا ما عرفت، كان غير ال Erdgeschoss اللي هو لتحت، وكان واحد l'étage فوق منه، وداك الشيء basique تماما. بيجامات الغلاض انا ما كنقدرش نلبسهم في الدار، كيعجبني شي حاجة قطن ولكن خفيفة. ولكن Deichmann سيروا ضربوا، راه كاين هوتات هاد السيمانة قبل Black Friday.